السلام عليكم ومرحبا بكم مع وصفات فلوغ دو فاني. ان شاء الله تكونوا بخير وفي احسن الاحوال وتكونوا فوتوا العيد بالصحه والهنا، وان شاء الله ينعاد علينا بالخير والبركه. حبيباتي، كما نعرفوا دائما من بعد رمضان والعيد التعب يرجع علينا وكنصيبوا ما ندخلوش كاع للمطبخ وما نطيبوش. فاليوم حباباتي جيتكم بوصفة خفيفة ظريفة، بيتزا أو فطائر تركية تنفع للغداء ولا للعشاء بطريقة جد بسيطة، بحشو غير مكلف وكمية لا بأس بها. فنمر مباشرة ونشوفوا وصفتنا تاع نهار اليوم. أعزائي، نرحب بكم مجددا، وبدون إطالة نبدأ مباشرة في طريقة تحضير العجينة. راح نحتاج فيها 3 كيسان نتاع حليب. هذا الحجم نتاعه انا كما نقول لكم دائما هذا يرفد لي 150 ملي. عندي 3 كيسان حليب دافي. انا هنا هاد العجينه راح نجمعها غير بالحليب، ما راحش نحتاج الماء. نزيد عليه حبه بيض كامله، ونزيد عليه نص كاس نتاع زيت زيتون ولا زيت نباتي. انا نفضل في المخبوزات زيت زيتون، يعطيهم طعم رائع. نص كاس تاع زيت زيتون. عندي هنا مغرف كبيره تاع سكر، مغرف كبيره تاع خميره الخبز، وهنا عندي نص مغرف كبيره نتاع ملح. هنا الملح حسب الرغبه، تقدروا تكثروا تقدروا تنقصوا، بصح هذه الكميه نحتاج فيها نص مغرف كبيره نتاع ملح. وراح نبقى نضيف الفرينه اللي كنت غربلتها من قبل، فراح نبقى نزيد بالتدريج حتى نتحصل على عجينه. فهنا حباباتي هاي العجينه نتاعي بعد ما جمعتها، شوفوا كيفاش تجي طريه. كما دائما نقول لكم باش نتحصلوا على فطائر تكون خفيفه لازم العجينه تكون عندنا طريه بصح ما تلصقش في اليد. فهذا هو قوام تاع العجينه تاعي. انا هنا راح نغطيها ونخليها تخمر حتى يتضاعف الحجم نتاعها ما بين نص ساعه حتى 45 دقيقه. نتوما والحراره نتاع المطبخ نتاعكم كيفاش تكون، المهم يتضاعف الحجم نتاعها. حباباتي، راني رجعت لكم بعد ما خمرت لي العجينه وتضاعف الحجم نتاعها. شوفوا كيفاش تجي طريه. فهنا راح نشكل كريات بحجم 80 حتى 100 غرام، نتوما والحجم الفطائر اللي تبغوهم كبار ولا صغار. انا الحجم نتاع الفطائر نتاعي راح نديرهم متوسطين، ماشي كبار وماشي صغار، بهذه الطريقه. فهنا حباباتي راح نشكل كريات ونرجع ونشوفوا الحشو اللي نحتاجوه لهذه الفطائر نتاع نهار اليوم. حباباتي، هاي العجينه نتاعي بعد ما شكلتها كريات. انا هنا درت 100 غرام للكريه نتاعي، وراح نغطيها. دائما نغطوا العجينه نتاعنا باش ما تتكونلناش القشره. نهضروا شويه على الحشو نتاعنا تاع نهار اليوم. هنا عندي جبن سائل، شوفوا كيما راه موضح بهذا القوام باش نقدروا نطلوه على العجينه نتاعنا. هنايا الا ما عندكمش هذا النوع تاع الجبن السائل، ديروا جبن المثلثات ولا المربعات وزيدوا عليه شويه حليب يكون بارد. بقاو تخلطوا غير شويه، غير بشويه بقاو تزيدوا الحليب، بقاو تخلطوا حتى يولي القوام نتاعه كيما هذا اللي راه عندي انا درك. راح نحتاج هنا عندي هذا يقولوا له سوجق، هذا النوع تركي. راح نوري لكم، مش عارف لا راه متوفر عندكم في الجزائر. هنا راه كاين
ها ولا هذا النوع. المهم اذا ما عندكمش هذا النوع تقدروا ديروا الباتي المرتدل ولا الكاشير المتوفر عندكم، وتقطعوه شرائح بهذه الطريقه. وهنا عندي طماطم كنت قطعتها شرائح، وكل شريحه زدت قطعتها على 4 باش يكون عندنا هذا الحجم. هذه هي الحشوه نتاعنا تاع نهار اليوم. هنا ملاحظه صغيره، اللي تبغي تستغني على هاد الكاشير ولا الباتي تقدر تستغنى دير غير الجبن وشويه تاع طماطم وشويه تاع ذره معلب، ويجيها حتى هذا يجوها الفطائر نتاعها من اروع ما يكون. فانا هنا راح نبقى نشكل فطائر نتاعي امامكم. راح نرش طاوله العمل نتاعي بالفرينه باش ما تبقاش تلصق لي. كما قلت لكم العجينه راهي طريه، شوفوا، فنرشوا غير شويه سطح العمل نتاعنا بالفرينه. انا هنا كنت سخنت الفرن نتاعي على 180 درجه، درته يسخن لمده نصف ساعه وهو يحمى. دائما كي نبغوا نحضروا الفطائر ولا الخبز كحك اي حاجه مخبوزات، اي نوع مخبوزات، نحموا مليح الفرن نتاعنا باش يطيبوا لنا بسرعه ويدوا اللون الذهبي، ما يشدوش في الطياب. حباباتي هايني كملت كاع الكميه اللي عندي. هادو هما الكميه اللي تحصلت عليها 15 حبه. تبغوا تصغروا على هذا الحجم راح تقطع لكم اكثر. فانا هنا راح ندهن الفطائر نتاعي بالبيض، وراح نزيد من الفوق جبن مبشور اي نوع عندكم، الموتزاريلا ولا الشيدر المتوفر عندكم. فانا هنا راح ندهن الفطائر نتاعي ونزينهم بالجبن وندخلهم في الفرن. كما قلت لكم كنت مسخناته على 180 درجه، نخليهم يطيبوا حتى ياخذوا اللون الذهبي. حباباتي وصلنا لنهاية الفيديو تاع نهار اليوم اللي كانت فيه وصفة خفيفة ظريفة كما شفتوا، فطائر أو بيتزا تركية بعجينة قطنية غير مكلفة. كما قلت لكم الحشو ما راحش يكون حاجة كبيرة، تقدروا تستغنوا حتى على هذاك الباتي ولا السجق اللي زدته. فإن شاء الله الوصفة تاع نهار اليوم نالت إعجابكم والفيديو كان خفيف ظريف عليكم. حباباتي كل المقادير والمكونات راح تلقوها اسفل الفيديو، راح نعاود نكتبها. وفضلا وليس امرا ما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. حباباتي تهلاو في رواحكم، والى اللقاء في فيديوهات اخرى ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.